السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي وبصحه جيده ان شاء الله. لا شفتوا راني اليوم ما بدرتش لكم وصفه، ما كاين لا طبخ لا والو. بغيت نشارك معكم غير هاد لا ماشين الافي، مادام انا استفدت منها بغيت نستافد اي بنت حتى تستافد معايا كما استفدت انا، وزعما وشريتها ولقيتها خدامه مزيان وهناتني. بغيت نتوما تستافدوا ان شاء الله. لا لاحظتوها دايره لا ماشين الافي اوتوماتيك، ماشي غير عاديه. واخا هي الشكل ديالها تيبان لكم هكا الباب من الفوق، ولكن هي راها اوتوماتيك. هاد النوع ديال لا ماشين راه ما كتلقاهمش بزاف في السوق. كاينين مثلا في كازا في درب السلطان، كاينين انا واحد المره كنت شفت جابوهم في بيم. هانتوما تشوف انا دابا غنصبن هنا فين تديري المسحوق الغسيل ديالك هنايا، سواء سائل. انا ما نكذبش عليكم ما تنديروش نعكسها، هي تنكبو هكا عادي عادي. والميزه اللي فيها هي فيها واحد الميزات، وفيها اي حاجه فيها ميزات وفيها عيوب. فيها عيب واحد هو اللي غنقول لكم. المهم بالنسبه للميزه ديالها انها كيكون الحجم ديالها كبير، ولو كتكون مكتوبه في مثلا 7 كيلو، كي هنا هاد ديالها اللي يعني الجفنه ديالها اللي خاصها تكون كبر من دوك لا ماشي اللي كيكون عندهم هنا الزاجه تحت. يعني ما عندهمش هنايا تشكل لا ماشي اللي كنعرفوا العاديين، هنا كتكون الجفنه ديالها كبيره. بالنسبه للميزات ديالها انها كتخرج الحوايج مزيانين بحالها بحال لا ماشين اوتوماتيك اخرى. يعني الحوايج يخرجوا مزيانين، تتعصر تتغسل تتنشف تدير كل شيء، تجبدي الحوايج ناشفين ديالك. وطريقه التشغيل ديالها راه ساهله بزاف. بالنسبه للتشغيل ديالها البنات راه ساهله. بالنسبه لهاد لا ماشين اللي عندي انا راني جايبها لي الزوج ديالي من برا، ولكن راه كتباع في درب السلطان. كيجيبوها كما قلت لكم في بيم، يعني متوفره في المغرب. والثمن ديالها راه الثمن ديالها كيكون مناسب، يعني ما كتجاوزش 2000 درهم تقريبا. 2000 درهم ما كتوصلهاش تقريبا 2100 درهم. يعني الثمن مقارنه بلا ماشي الاخرى اللي تتعرفوا تكون عندها الزجاجه هنا الوسط، راه كيكون الثمن ديالها وصل حتى 5000 درهم وعلى حساب. المهم نفس العمل اللي كتكون بلا ماشين اللي كتعرفوا اوتوماتيك اللي كيكون عندهم الزاج هنايا، بلا ما نذكر الاسماء ديال لي مارك ما نديرش اشهار، او هذه بحال في الحوايج. كيما قلت لكم انا غنقول لكم الميزات والعيوب. بالنسبه للتشغيل ديالها ساهل، هذه لا بوطون هي اللي تتشغلي منها. تتختاري كانوا عندك الملابس موسخين هنا بزاف، كانوا عندك ملابس بزاف كبار، كان عندك شي حاجه خفيفه بحال داكشي ديال الساتان خفيف يعني ديال الحرير، اولا كان عندك شي حوايج قلال غسيل سريع. المهم يكتبوا هنا باللونغلو بالعربيه. فيها الميزه ديال النقع، يعني كترقد لك الحوايج عاد من بعد تتصبن. هنا على حسب المستوى ديال الماء كتختاري. يعني العمل ديالها عادي، ملي كتكليكي في هذه كتشعليها عليها كتمشي هنايا كتختاري. بحال مثلا انا دايره الحوايج كما قلت لكم هنا، نقدر نختار مثلا متقدم. يعني مثلا باغا نفركهم مزيان بانوا لي راه مسخين باغا نفرك. كان عندي حوايج خفاف راه كندير غسل سريع يعني كويك واش، يعني راه باللونغري كيما قلت لكم. هنا تتختاري هنا فهنا هذا القفل ديال الامان كتكليكي عليهم بجوج باش كتصورتي على قبل الوليدات الصغار ما يقيسوهمش لك. ملي كتسالي البروغرام كتوركي هنايا صافي كتبدا خدامه. هانتو بقاو معايا انا غنختار مستوى الماء ان شاء الله. هيا غنكليكي هنا، هيا كيبان لكم الماء تينزل، تاخذ القياس ديال الماء وتتحبس. بالنسبه للميزه نكمل معكم هذا الكوتشي. بالنسبه للميزه الثانيه انها ممكن انك تخلطي اللوان، يعني ما عندكش مشكل انك تفرقي ما بين اللون الالوان، ديري اللوان كاملين وما عندكش مشكل كيخرج لك شي مزيان. يعني ما تخسرش لك اللوان بحال لا ماشي الاخرى. ديري اللوان اما تخلطي اما تفرقي ما عندكش مشكل في هذه الميزه اللي من بعد. من بعد التشغيل كما قلت لكم ديالها ساهل. اذا البنات كما قلت لكم التشغيل ديالها ساهله. ثاني حاجه اخرى، الا كان عندك شي حوايج خدمتيهم مثلا بيد غسلتيهم يا ربي سمحوا لي غسلتيهم بيدك، راه ممكن انك ديرهم في لا ماشين تعصريهم. راه كتبقاي تكليكي هنا كتقلبي على التنشيف بوحدها وتتعصر لك. غير هي في واحد الحاجه، ممكن انك مثلا نسيتي شي حاجه كنتي كتصبني ونسيتي شي حاجه كتلوحيها هكا في لا ماشين، يعني تقدر تخدم لا ماشين وهذا الباب ديالها مفتوح. هاد الميزه اللي ما كنلقاوهاش في لا ماشين الاخرى، يعني الباب يقدر مفتوح ماشي مشكل. غير هو ملي تتكون ديك الساعه كدور ما كدورش الا الا كتبقى تعطيك واحد الصونيت خاصك تسدي. المهم هي ملي كتكون مثلا خدامه ممكن انك تحلي عليها تقيسي عادي. نسيتي شي حاجه كتحطها في لا ماشين، وهاد الميزه ما كتلقايش في لا ماشين الاخرى. يعني نسيتي شي حاجه بقيتي تماي صافي. صافي ملي كتبدا ملي كتبغي تعصر راه خاصك ضروري تسدي الباب، حيت ما كنتيش تسد الباب ما غاديش تخدم لك في التعصير. هذه عيب واحد اللي فيها البلاد، انها مقارنه من لا ماشين الاخرى كتستهلك الماء اكثر منها. يعني مقارنه بلا ماشين اوتوماتيك الاخرين هذه شويه في الماء اكثر منها. انا راه تندير واحد الحاجه، انا راه الماء ديال الصابون العادي تنخليه تيمشي،
وملي تنبغي الماء اللي تكون تتشلل فيه نقي، راني شوفوا البنات هانتو راه دايره هذاك الشيء هنايا، تنحيد هذا تشوفوا، تندير هنايا شي سطر، تناخذ الماء ديالي من هنا، يعني ما نبغيش نضيعو صافي، هذا هو اللي يقتصد على راسو. وداك الماء اللي تيكون تما تنحيدو، تنسيق به ولا تندير به شي حاجه، حاجه تنغسل به وصافي. هما الميزات اللي فيها. او ثاني واحد الميزه اخرى، العيب واحد قلت لكم هو ديال الماء، غتقارنوا ما بين الماء ديالها اللي كيتستهلك بينه وما بين الاخرى، هذيك كثر شويه في الماء صافي، اما الضوء عادي ما كاين حتى فرق. حاجه اخرى نسيتها، يا ربي تفكرني في الشهاده، شي حاجه مهمه مشات ليا، تفكرت البنات انا تفكرت الحاجه اللي ميزه ثاني، كتخدمي فيها اي مسحوق غسيل، يعني ما عندكش مشكل تقولي غندير فيها، يعني كتخدمي فيها المسحوق الغسيل ديال الماكينه اوتوماتيك او المسحوق الغسيل ديال الماكينه نصف اوتوماتيك، بجوجهم تيخدموا. انا كنت كنستعمل واحد السائل من بيم، هو زوين، ولكن انا كنلقى راحتي صراحه، ما نكذبش عليكم، الا على اريال ولي تيبان لي تيخرج الحوايج مزيان، كنستعمل البودر. دابا ان شاء الله نشارك معكم كيفيه صناعه مسحوق الغسيل ديال الماكينه اوتوماتيك ان شاء الله. ايوا البنات، نتمنى لكم انكم تستافدوا ان شاء الله، ويعني تستافدوا من هذا الفيديو. هذا درتو على قبل البنات اللي ما عندوش امكانيه باش تشري ماكينه غاليه ب 5000 درهم، اللهم هذه الثمن ديالها مناسب وكتقضي بالغرض وكدير نفس الشيء اللي تيديروا لا ماشين الاخرين. انا غنخدمها لكم وشوفوا دابا. انتم البنات هي راه خدامه دابا، شفتوا؟ يعني لاحظوا الباب ديالها محلوله، كاين حتى مشكله، هي خدامه. هنا راه كيبقى العداد ديال الوقت، شفتوا؟ بقى العداد بحال دابا في هذا البروغرام ديال المتقدم حوايج المسخره كتشلل لك 2 مرات، ولا بغيتي انت غير شلات لك مره واحده بغيتي تحبسي، راه كتبقاي حاليه حتى تحسي بها وقفات وتوركي على هاد لابوطون، يعني ما نصحكش توقفيها وهي كدور، لا هي كدور بواحد السرعه باش ما تخسريهاش. هاهي خدامه. نتمنى ان شاء الله ان الفيديو البنات يعجبكم ان شاء الله، وتبارطاجيوه، ونتمنىكم انكم تشتركوا في القناه ديالي ان شاء الله، وتعطوني زر لايك، وكاين شي تعليق وكاين شي تساؤلات، مرحبا بكم. السلام عليكم البنات، خليتكم في راحه الله ان شاء الله.